اجي اخويا شوف معنا الداسيا لوغان، هذه موديل 2012، ما ضرباش في ال kilométrage بزاف وكتبان سيارة نقية مصلوحه. الا بغى شي واحد اللي يسخر ليه، وعندنا جوج ديال السيارات اخرى رخيصة في الاخر ديال الفيديو. دير واحد like، partager الفيديو، عندك شي استفسار، شي سؤال، خليه في التعليقات اسفل الفيديو. هاد السيارة الاولى داسيا لوغان موديل 2012 شهر 10، سيارة كيقول عامرة، فيها l'assistée، زاج électrique. بالنسبة للخوت لهاد السيارة يلا ضاربه 170 الف كيلومتر على حسب اقوال صاحب السياره. السيارة تيقول فيها صباغه مزيانه، carrosserie نقي، تيقول الكسيده راه ما كايناش، يعني jamais accidenté، الساسي فيها باقي مزيان. بالنسبة لل bourrage والو. موديل 2012 شهر 10، يعني موديل مزيان. واللي بغى الخوت هاد السيارة كتواجد بمدينة فاس، واللي بغى السيارة وبغى مزيد من المعلومات عليها يتواصل مع صاحب السيارة اللي غادي نخلي الرقم الهاتف ديالو تحت صندوق الوصف يمدو بالمعلومات ديالها. بالنسبة للداسيو لوغان كتجي موتور 1.5 4 سيلندر، اقتصاديه، consommation ديالها كتراوح ما بين 4 و 7، 4.7 حتى 5.5، 6% على حسب واش داخل المدينة خارج المدينه. موتور ديالها économique. الثمن ديالها الخوت هو تيقول 67 الف درهم وكاينه المفاهمه. ثاني سيارة عندنا في هذا الفيديو هي الجيتا، هذه ديال واحد الامام الخوت، هذه كاينه في ايت عتاب بني ملال. الا بغى شي واحد يربط اتصال بالسيد اللي يسخر الناس الخوت، يعني السيد راه امام، حاولوا الخوت تعيطوا في الاوقات ما تكونش ديال الصلاة ولا يسخر الخوت الجميع. السيارة جيتا موديل 86، ديوانه 96، مازوت 6 ديال الخيل، كتخلص في الضريبة 700 درهم، l'assurance ديالها 2700 درهم. سيارة اقتصاديه، تيقول طوموبيل مزيانه، يعني ما خاصها حتى شي حاجة. المهم الا بغى شي واحد يربط الاتصال بمولاها ويسولوها الخوت على الطوموبيل، سولو شنو فيها، شنو ما فيهاش، شنو العيوب، شنو المميزات، ولا يسخر الخوت بيناتكم. الثمن ديالها كيقول 26 الف درهم قابله للنقاش. ندوزو الخوت لاخر سيارة عندنا في هذا الفيديو هي الجولف deux. هاد الجولف deux الخوت مولاها تيقول لنا موديل 1985، carte grise، كتواجد بالشمال بالضبط بتطوان، jantes aluminium كما كتشوفوا في الصوره. تيقول السيارة مازوت 7 الخيل، كتخلص الضريبة 700 درهم، راكب لها موتور ديال جولف 3. وكما كتعرفوا ان اغلب السيارات ديال جولف 2 راكبين لهم موتور ديال جولف 3. والسيارة الخوت تيقول راه مزيانه، يعني ما خاصها حتى شي حاجه، وهادشي على حسب اقوال صاحب السياره، يعني يمكن لكم تواصلوا معاه والله يسخر الجميع. بالنسبة للثمن ديالها 26 الف درهم. شكرا لكم، الى اللقاء.